السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ إن شاء الله كلكم تكونون بخير. اليوم الوصفة مالتنا كلش بسيطة وطيبة، وطبعا نقول اللي هسه نازل على الساحة اللي هو شاي كرك. طبعا هذا النوعية من الشاي كلش مشهورة وطيبة، فراح أسوي لكم إياها بطريقة كلش بسيطة. هسه هنا خلينا كوبين مي راح نضيف لهن. هنا عندنا هاي المكونات اللي هي خاشوقتين صغار شاي وخاشوقتين صغار شكر و6 حبات هيل و6 حبات قرنفل، وهاي الملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون وعود دارسين. راح نضيف المكونات. راح أول شي نخلي الشاي ويا الهيل، راح أضيفهم كلهم بنات من عدا الدارسين ما راح أخلي. نخليه يغلي زين. نعفه يغلي فد 5 دقايق. هسه نضيف وياه العودة مال الدارسين، خليه يغلي فد دقيقتين بعد. هسه راح اضيف كوب حليب سائل. طبعا اذا اكو حليب طازج قريب من عندكم يفضل، خله خلطه زين، وراح نخليه يفور دقيقتين بس، مو هوايه بنات، دقيقتين كلش كافي. طبعا صارت دقيقتين وغلى ووسخنا الطباخ واستوى. هسه خلاص راح نصفيه حتى نقدمه. هسه راح نصفيه بالمصفي. وهذا الشاي مالتنا كمل وصار جاهز للتقديم. طبعا يتقدم ويا البسكت، كلش طيب يصير، طعمه كلش طيب. للي يحب يضيف شكر او يضيف عسل هذا الشيء اختياري لكم. انصحكم تجربوه، صحي وبفوائد صحيه كلش هوايه. وهذا دفتر جديد للوصفات، لان ذا كان 3 وصفات سوينا هذا، وبدينا باول وصفه اللي هي شاي كرك. طلع لكم اياها، هاي اللي يحب ياخذ سكرين إلها. لهنا يخلص الفيديو. إذا عجبكم خلوا لي لايك واشتراك للقناة وتعليق حلو من عندكم. مع السلامة.